السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بدأت الدنيا هدت شوية بعد العيد، والأسعار هديت شوية بعد العيد، لكن لازالت برضه أول نمرة في البحر غالية، وما زلنا بندلكم على الأماكن الأفضل والأرخص. لكن يا جماعة أنا بصراحة بما يرضي الله، أنا مستوى اللي هو من 500 ل 800 ل 1000 اللي هو في منطقه باب البحر او اماكن متفرقه من البلد، ما عنديش شغل فيه كتير السنه دي لسببين. السبب الثاني كتر الشكاوي من الاماكن دي من قله الميه بالذات. وجربنا واحد واثنين يتصلوا بيا يقول لي انت مسكنني في شقه وما فيهاش ميه. طيب يا غالي، ما هو انا كلامك صحيح، عربيه الميه ب 1400 جنيه و2000 جنيه وارقام خياليه. انا في ايدي ايه اعمله؟ ما هو انت برضه لما جيت دورت على اقل فئه سعريه، وما دورتش على النظافه قوي او الامان قوي ان كل الناس تديك اللي انت عايزه. فانت يا حبيبي الناس مش زي بعضها، واصحاب العماير مش زي بعضهم، والغفره اللي ماسكين عماير مش زي بعضهم. فانا عملت اللي انا اقدر عليه واديتك الحاجه اللي وعلى فكره انا بدل الناس ديت على عماير، اقول له روح المنطقه الفلانيه او خد العماره الفلانيه وخد رقم تليفون الحارس اهو وتعامل معاه، وما اتصلش بيا قال لي انا سكنت عشان ليك عندي سمسره او ليك عند صاحب العماره سمسره. والله ولا صاحب العماره اتصل بيا، لقيته بيتصل بيا بيقول لي الميه وما عنديش ميه. طب انا عندي ايه؟ اعمل ايه؟ طب انا المفروض ان انا دلوقتي اعمل ايه؟ قال لي انت اللي مسكنني. قلت له لا انا ما سكنتكش. قال لي انت اديتني رقم تليفون الراجل، المفروض الراجل ده ثقه. لا، المفروض الراجل ده في حدود ظروفك، وانت خدت تليفون وسكنت معاه وما اتصلتش بيا، حياك الله وانا مسامح ومرضي. وهو ما كلمنيش، الله يسهل له، المفروض يكلمني يقول لي جه من طرفك واحد، ما كلمنيش. فلما جات لك المشكله وما عندكش ميه بتتصل بيا تقول لي حلها لي، انا هحلها لك بغض النظر عن انت ساكن معايا ولا مش ساكن معايا. بس انا مش مجبر عليها على فكره، انا مش مجبر عليها. انا هكلم الراجل، هتصرف، هدخل ما بينكم، تشيل انت يوم وتخرج تروح مكان تاني، هو يشيل يوم، الدنيا بتمشي يعني، ما حدش بيقف على حد. بس هو المفروض يلتزم بالميه الصراحه، بما يرضي الله المفروض يلتزم بالميه. العقد شريعه المتعاقدين، ما دام اتعاقدت معاه وقلت له واتفقتوا على سعر معين، المفروض من باب الامانه ومن باب الدين ان هو يوفر لك الحاجه اللي انت قلت عليها. دي الاصول محدش يتعداها. يعني ايه؟ ده اقل واجب المفروض يعمله معاك صاحب العماره. لكن يا شباب سبحان الملك، السنه دي الدنيا رايحه في داهيه، واللي كان ب 1000 السنه اللي فاتت لو السنه دي طلع ب 1500 هي نفس القيمه، واذا كان السنه اللي فاتت ب 2000 ولا كان ب 500 وطلع السنه دي ب 1000 هي نفس القيمه. المشكله في قيمه الفلوس مش في الغلو بس. انا عارف ان كل واحد من حقه يتنفس، وعارف ان كلنا من حقنا نشم هوا، لكن الله غالب، الله يعين الناس على حالها. تمام؟ فانا قلت كده نصب عليكم وندردش معاكم ونوريكم جمال مطروح صباحا. وانا من النوع اللي دايما بصور صباحا، ما بصورش ليلا ولا نهارا. شركة المية في مطروح ديت الملعب الخماسي ومنطقة تقدر تقول الرحلات الآن لسه إلى الآن مين العراوة ما فتحش كده، ما فتحش كده، ما فتحش وكده ما فتحش. صباح الجمال على عيون كل المتابعين. طبعا ديت حلقة السمك أو المينا، والناس كلها طالعة المصيف اهيت. انا ما بحبش اصور الصبح عشان ما حدش يقعد يبص للكاميرا، انا كده، انا ما بحبش كده. طيب يلا نخش شط الهنا ونوريكم شط الهنا. وكما قال الشاعر يا شاطئ الهنا يا ريتني كنت انا. كنت عايز اوريكم عدد الناس لكن عشان ماسك يلا بينا نشوف الشاطئ اللي انا بحبه. انا بحبه لسببين. السبب الثاني عشان المنظر ده اهو، السبب الثاني عشان المنظر ده اهو، هوب هوب، انت في الشاطئ بعربيتك، وده اكبر سبب يخليني اشعر ببهجه لما اجي الشاطئ ده. السبب الثاني بقى الاهم من الثاني الاولاني، في اثناء النوة وارتفاع الموج هو افضل شاطئ داخلي في البلد، وفي عدم اثناء النوة وارتفاع الموج هو افضل شاطئ للعيال اللي ما بيعرفش يعوموا، عيال التوتو، البنات والاطفال اللي ما بيعرفش يعوموا، ده افضل شاطئ لهم في مطروح. تمام؟
هننزل نشوف الشاطئ ونشوف الجمال ده ونعمل لكم كام فيديو كمان. يلا. ثواني يا جماعه خليكم معايا عشان انا بقفل العربيه عشان خاطر ما نندمش كما قال الشاعر، نندم على اللحظه دي. تعالوا نشوف هنروح فين. تعالوا. هنا بقى التصوير هيختلف شويتين، هنعمل حاجه متينه. يلا بينا يا عم هاني. بسم الله. أجيال أجيال ورا أجيال. تعال أهو ده عيبه بقى، ده عيبه، ده عيبه، ده عيبه. السلام عليكم. ايه يا حبيبي؟ عليكم السلام. 45 كيلو. السلام ان شاء الله. عبدو صباح الفل يا غالي. ماشي يا غالي، انتظارك يا غالي. اما تخش عدي اليمين ما تروح كلمني. يلا يا غالي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. ازيك يا حبيبي؟ عامل ايه؟ ايوه كده يا راجل. الله ينور. بس السنه دي لا فخمه السنه دي. الله يوسع عليك حبيبي الغالي. تعال نصور نكمل الفيديو. طيب تعال نعمل فيديو تاني. شاطئ الهنا من الشواطئ المميزة اللي أنا بحبها وبفضلها ودايما بقول لكم تعالوا عليها لأسباب كتيرة جدا. الرئيسي منها اللي انتوا شايفينه ده، رملة ما شاء الله. الشباب هنا. ازيك يا معلم؟ ازيك؟ طبعا في قلب المعمعة في أثناء النوة وارتفاع الموج، ملوش علاقة بالدنيا دي كلها. إن شاء الله. يخت أهو. صباح الفل. حالة البحر النهارده، البحر عالي في الشواطئ الخارجية، خليك في الشواطئ الداخلية أو شواطئ الشرق. شواطئ الشرق دي لشواطئ النجيلة أو شواطئ مينا حشيش أو الرميلة. شواطئ الداخلية، كل الشواطئ الداخلية بدون استثناء الشواطئ حلوة. طبعا دايما بننوه على المنظر ده، على الزبالة دي يا جماعة حرام عليكم والله العظيم اللي بترموه في الزبالة. يا عم ابدأ بنفسك أنت وخليك نظيف ولم حاجتك وسيب غيرك يتعلم منك. احنا بنعلم بعضينا. صباح الجمال من مطروح الحديد.